مؤسسة طموح ترحب بكم أينما كنتم. أدهش شاب جزائري جمهور مواقع التواصل وهو يجلد آذان الحرم المكي والأسلوب الخليجي والمصري والمغاربي. المقطع تحول إلى حديث رواد المنصات الذين رأوا فيه لمسة روحانية نادرة تجمع بين جمال الصوت وعمق المعنى، فيما دعا آخرون إلى استثمار هذه الموهبة في خدمة القرآن الكريم والإنشاد الديني. جيب لي الاذان، كاين تاع مكة وكاين تاع المدينه، واش كاين؟ المصري كاين. هاي روح جيب لي شي واحد تاع مكة، في مكة كيف يأذن؟ الله أكبر، الله أكبر. تاع المدينه. الله أكبر، الله أكبر. دوكا الاذان تاعنا. الله أكبر، الله أكبر. البوليدي هذا تاع ال poste بهجه. أشهد أن لا إله إلا الله. كالأذان المصري، الله أكبر، الله أكبر. أذان تاع الخليج، الله أكبر، الله أكبر. تاع واسمه الحزين هذاك، هذا هو الحزين. لا لا، الحزين هذا.